السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. أثاث ثقة تواصل معكم دائما بجديد. خوتنا كما كنتم معنا chambre رازان اللي عجبتكم وعجبتنا، اللي فيها métrage تاعها 3 متر. خوتنا اليوم جبنا لكم la chambre لوي فيليب خوتنا اللي فيها 6 بيبان، يعني كما نقولوا ouvrants ينفتحوا خوتنا كما راكم تشوفوا فيها. يعني ال design تاعها بزاف شباب، حاجة ما شاء الله خوتي. métrage تاعها فيها 3 متر 10 خوتنا، la hauteur تاعها فيها 2 متر 30 خوتي. وكما يقول لك يعني finition تاعها ما شاء الله bien finie خوتي. عندك فيها جاي arrondi خوتنا le haut تاعها، ال bas تاعها خوتي من تحتها عندك فيه حاجة ما شاء الله. على اليمين خوتي كيما راكم تشوفوا panneau يعني bien fini. عندك فيها 4 بيبان زجاج، وعلى اليمين على اليسار panneau خاوتنا. بسم الله ندخلوا داخل خاوتي. هاد الجهة فيها la traîne خاوتنا، ال bas تاعها كامل multiplié، يعني حاجة ما شاء الله. côté تاعها هنا فيها la traîne، فيها étagère. ال milieu خاوتي فيها 3 tiroirs، 3 étagères عفوا. عندك فيها 4 دفات خاوتي، ترفد لي تسع خيرك يا ربي كيما راكم تشوفوا فيها، حاجة ما شاء الله. نزيدو نروحو côté هذا خاوتنا في ال milieu اللي فيه 3 étagères و4 دفات اللي بزاف شابه. ال côté هذا خاوتي كيف كيف، واش كاين على اليمين كاين على اليسار، يعني la traîne plus étagère. ال finition تاعها ما شاء الله. كنتو مع l'armoire خاوتنا اللي فيها 3 مترات و10، ناكد لكم خاوتي يعني حاجة ما شاء الله. دوكا présenter لكم table de nuit تاعها خاوتنا، تفضلوا. table de nuit تاعها يعني جاية géant عالية خاوتي ما شاء الله، شابه بزاف. tiroir secret toujours، deux tiroirs تحتها خاوتنا، يعني bois حاجة ما شاء الله خاوتنا. قاعدة زجاجيه. زيدوا تفضلوا معنا présenter لكم les lits. ال banc تاعها خوتنا اللي بزاف شباب، 1.60 sur 1.90، فيه simili cuir. التاج هذا خوتنا اللي شفتوه في l'armoire هاوليك هنا، عندك فيها مراية. ال petit dossier تاعها خوتي بزاف شباب، finition تاعها ما شاء الله خوتنا. كيما تعرفوا يعني la chambre تاع بيبان في ال marché كيما نقولوا حنا في ال marché يعني قليله خاوتنا، ما كاينش منها بزاف بيبان. كاين ناس بزاف تجي تحوس على البيبان خاوتنا. اليوم انا درنا شغل ال possible تاعنا باش نعاودو نحضروا لكم لوي فيليب، يعني la série جديدة هذه خاوتنا اللي كيما يقول لك درنا المجهودات تاعنا كاع باش نرضيوكم خاوتنا. رانا جينا وجبناها لكم. زيدوا تفضلوا معنا présenter لكم coiffeuse تاعها خاوتي اللي فيها tiroir secret plus 3 tiroirs كيما راكم تشوفوا، يعني غامقين ما شاء الله. فيها قاعدة زجاجية. نقعدو toujours خاوتي مع الرمز تاعها كيما راكم تشوفوا فيه. finition ما نحكي لكمش، ومن الاحسن خاوتنا تتصلوا بينا وتجوا لينا للحانوت، وكيما يقول لك للمحل ارواحوا مرحبا بكم. و la somme تاع la chambre هادي لوي فيليب خاوتنا تواسي 17 مليون و800 بالنقل والتركيب خاوتنا. وال pack اللي تعرفوه نتوما اللي فيه matelas divan sommier coffret porte-manteau pouf زوج مخايط ومسند ب3 ملايين خاوتنا. وما تنساوش les j'aime و les commentaires، وان شاء الله تكون عجبتكم كيما عجبتنا خاوتنا. وربي يحفظكم وربي يخليكم لينا. les j'aime les commentaires و les abonnés bien sûr. ربي يحفظكم، سلام. أحبابنا ومتابعينا الكرام، يشرفنا إعلامكم بأن قاعة عرض محل أثاث الثقة متواجدة فقط على مستوى مدينة القليعة بحي كركوبة بالتحديد، أمام مخبر تحاليل الدم. وأي محل خارج مدينة القليعة هو مجرد تقليد، نحن الأصل والباقي تقليد.